Bon، نبداو بحادثة البيض. حادثه البيض راني بعثت لكم فيديو تحقيق، عملتو تحقيق خفيف برك هكذايا، ما كسرتش راسي معاهم بزاف هذوما. كنت عطيت لكم الفيديو الاول في الطليان نهار راح الرئيس عبد المجيد تبون للطليان، وداروا له فيديو كذلك كيما هذا، وكنتوا تقولوا انظروا الجالية الجزائرية في ايطاليا راهم يسبوا في الرئيس تبون وراهم كذا وراهم كذا. هي ما الجالية ما جالية كشتو بالكوستيمات، الله الله، قال له فخامة الرئيس، والرئيس قال له ما تقوليش فخامة، قول لي عمي تبون. الجالية يحبوه، والجاليه احنا مربيين، حتى اللي عندنا في البرتغال ولا في الطليان ولا في فرنسا ولا الجالية تاعنا مربيين. هادو بني عريان، هادو اللي ماشي مربيين هما اللي راهم يديروا في هادشي. وعطيت لكم الدليل باللي كردش ومردش هذوك الزوج، توفيق نتاع la Belgique وميزو موحى ميزو نتاع فرنسا، اللذان ينتميان لحركة رشاد. وكنت وريت لكم فيديو وين يتكلم هذا موحى مع زيطوط، ومن بعد وريت لكم باللي كانوا في الطليان هذا موحى وفوحة، ماشي موحى parce que بالتريكوات les mêmes لابسينهم ما بدلوهمش. هذا فوحة ميزو هذايا مع توفيق نتاع la Belgique. وريتهم لكم في الطليان كيفاش la police تاع الطليان عطاو لهم طريحه ودخلوهم للسجن، عاودوا خرجوهم. ثم في البرتغال هما نفسهم، تخيل عايشين في ال TGV، عايشين في نهار كامل، وهما وين يروح تبون يروحوا يبعثهم زيطوط. شو زيطوط؟ وين لحق به الغباء زيطوط. ما عندكش متابعين. انا فيصل، راني فيصل، انا لو كان نروح للبرتغال كاين الناس يسمعوني في البرتغال، نصيب انا وين نروح نصيب الناس يسمعوني. انا لو كان نروح للبرتغال نبدا نمشي حتى نسمع انت ماشي فيصل، فيصل، يجون عندي الناس، كاين ناس يسمعوني في البرتغال. دوك انت زيطوط ما كاش ناس يسمعوك في البرتغال، ما عندكش غاشي هادو تاع ماك رشاد والماك وهادو، ما عندكمش les éléments تما في اعضاء تما في البرتغال ولا في ايطاليا باش تروح تحكم هادو الزوج تاع كردش ومردش، مخلص لهم انت ال billet، عاطي لهم sac à dos كي الزوافره راكدين برا فايحين بنفس الحوايج اللي كانوا بهم في الطليان، كانوا بهم ما بدلوش même pas حوايجهم التبهديله، نفس الحوايج اللي كانوا لابسينهم في الطليان هما نفسهم، نفس التريكو نفس السروال. يا الرب زوافره عايشين في الزنقة نهار كامل هما في الحراك، la crasse ناضت لكم، الخماج ناضت لكم، الكاسه نتاع حمام الصالحين ما تنقيكمش يا دين الرب. لو كان نديكم الحمام صالحين وحمام المسخوطين وحمام نجوزكم على كاع الحمامات نتاع الجزائر، حق الله ما تتنقى. فايحين بنفس التريكوات ها في الطليان، بعدكم زيطوط نفس الغنية، والغنيه تبين لك باللي باينين ما كان لاه ندير كاع تحقيق. كي تسمع الغنية اعرف باللي موراها شكون المؤلف تاعها، باينة. دولة مدنية، تبون مزور، جابوه العسكر، ما كاش الشرعية، هذه من تاليف زيطوط. كيما بنو باديس المنظر تاعنا حنايا كتب لنا شعب الجزائري مسلم والى العروبة ينتسب، من قال حاد عن اصله او قال مات فقد كذب. هما المنظر تاعهم، انظروا يعني المستوى. حنا يضحكوا علينا يقول لك البنديسيه والسكتمبريه، حنا يا جدي ماك، حنا بنو باديس كي كتب لنا ما كتبناش تبون مزور جابوه العسكر. هذه اغنية تاع مولوديه خير منك، على بالك هذوك اللي يغنوا تاع مولوديه وتاع الياسما تاع السطاد الحراش، كي نسمع الاغنية تاعهم نسمعوا انا ساعات في الطوموبيل مع ولادي، يعجبني. surtout كي دار لهم قانون يمنعوا يتكلموا كلام فاحش ويتكلموا على المخدرات، صاروا يعجبوني اكثر. هذا هو المنظر تاعكم يا الربا، هذا الدكتور professeur le diplomate زيطوط. كاين لهم غنوا الغنية هذيك ما تقولوا والو، هذيك الغنية هو بالعاني قال هذيك الغنية زيطوط باش يتحاسب مع الجماعة اللي راهم يفورنيو عليه في الانجليز ولا يفورنيو عليه تاع منظمة رشاد هذوما والكرامة والجماعة تاع الارهابيين صحابو هادو اللي يفورنيو عليه باش يحاسب بهم. قال راح نبعث ناس، يقولوا له ابعث ناس يديروا حاجة الماك هادو ولا رشاد، انت تاع رشاد ماشي فرحات مهني، انت رشاد كي تبعث ناس يديروا حاجة في الطاليان ولا في لشبونه ولا je sais pas وين، دير un code بيننا وبين كلمة سر باش نعرفوا بلي انت زيطوط. OK، كلمة السر باينة، الاغنية ديالي الشهيرة تاع زيطوط راكم تعرفوها كاع. تبون مزور جابوه العسكر ما كاش الشرعية. هاد الاغنية كي تسمعوا هاد الاغنية عرفوا بلي انايا. OK، راحوا للطاليان غناو هاد الاغنية وانا وريتها لكم بنفس الاغنية ونفس الكلمات ونفس التلحين ونفس التريكو ونفس السروال ونفس الملابس الداخلية. ويقول لهم شوفوا انظروا الشواكر تاعو اللي يفورنيو عليها على زيطوط، شوفوا انظروا واش راهم يغنيو، ما كاش الشرعية، ال mot de passe اللي بيننا وبينكم خلصوني، راني درت اللي عليا انا. واش درت؟ المفروض انا كنت نستنى الحراك، ما الحراك نهار 176 حراك اللي درتوه، كنت نستنى النص تاع البرتغال يخرجوا ولا النص تاع الطليان يخرجوا يصدموا على تبون وما يخلوهش يجوز. زوج قاعدين مساكودو كي المضمات، حاشا المضمات اللي يسمعوا فيا، خايفين مخبي واحد منا واحد منا وسط الغاشي. كي جا تبون نبداو مازال واش نغنيو؟ تبون مزور جابوه العسكر، اغنية تاع زيطوط. هي d'accord، مين نتوما؟ هذا هو الاسمو تاعك، حابين تبدلوا يا ربي ولا غير حابين تحاربوا الجزائر بكردش ومردش، حابين تحاربوا، حابين تطيحوا رئيس الجمهورية الجزائرية الديمقراطية الشعبية بكردش ومردش وبغنيه نتاع ما كاش الشرعية زرطوط مزور وجابوه الجديمات يماكم هكذاك، وحابين نطيحوا ولا sérieux ولا الرومان البيزنطيين الوندال الاسبان فرنسا الارهاب العصابة ما طيحوناش، جاي طيحنا نتايا الفرطاس يا الفايح بزوج كردش ومردش تاعك اللي بعتهم بنفس التريكوات تريكونات كي نتوما كي نتاع الماك. ها الاخرين ذبحوا جمال بن اسماعيل وما بدلوش الحوايج اللي ذبحوا بهم البنادم. انا كي نذبح الكبش تاع العيد نروح نجري نبدل، انا نهار العيد نبدل نذبح الكبش الاضحية، كي نكمل direct نروح ندوش ونبدل، ما نقعدش بهذاك التريكو تاع الدم، شغل ما نحملش الدم، فيه الدم اللي ذبحته هي الاضحية لله عز وجل، لكن ربي علمنا الرحمة والشفقة. الربيه ذبحتوا بنادم وقاعدين بالدم، الارهاب ما داروهاش، الارهاب يغسلوا حوايجهم في الواد، كي يذبحوا واحد ينحوا الدم. les cow-boys بكري كنت نشوفهم يغسلوا حوايجهم ويعلقوهم في النخلة في الهندي. الربيه تريكوات ما تبدلوهمش. جبت لكم تحقيق معمق يبين بلي هاد الزوج هما موحى ميزو نتاع فرنسا وتوفيق نتاع بلجيك، هما اللي كانوا في الطليان وهما اللي زاد بعتهم في ال TGV، زادوا راح وخالصين من عند زيطوط، راحوا باتوا برا يجروا مور تبون وين راح وين جا وكا دا دا ويستناو فيه. والغريب والعجيب في الامر انهما كي جا خارج تبون الموكب تاع تبون في الطليان، كي جا خارج قالوا خارج وخارج، قالوا كيفاش عرفت بلي خارج؟ قالوا هذيك اللي دايرة فولاره هي خرجت، قالوا هذيك معاه كي تخرج هذيك معناتها هذوك يخرجوا. حافظين ال programme تاع تبون كي يروح للخارج، pourtant تبون ما يروحش بزاف للخارج، حفظوا ال programme تاعو حافظينه باللي وحده. يا عمي تبون بدل الخطة، دير لهم contre خطه، ولات الفولاره نحيها، راهم فاقولك عمي تبون. غير خرجت هذيك مولات الفولاره قالوا هاي اللي كي خرجت مولات الفولاره دي معاه دوك يخرج، كيما كان الحل ولا ساميني تخرج، حفظوا له ال programme. زيطوط اخويا واعر، مولات الفولاره يا جبدها، شكون هادي مولات الفولاره هادي؟ يعرفوا كل شيء. ما معناه هذا؟ وين حاب نوصل؟ حاب نوصل انه هاد الناس راهم يتبعوا فيه، راهم يدرسوا، راهم يخططوا، وهادو ماشي جالية بريئة كان قاعدين في الزنقة وجاليه مغمومه ما تحبش تبون، معارضة تنوض تعيط. هذا تصرا في فرنسا، تصرا لماكرون، تصرا لبايدن، تصرا لسانشيز، تصرا للملك تشارلز، غير كيما ضربوه بالبيض normal. الملكة اليزابيث تيراو عليها مرة بالبيض عادي، صاريف هادي صاريف. لكن انهم les mêmes personnes ب les mêmes t-shirts ب les mêmes pantalons et les mêmes sous-vêtements et la même chanson، قعدوا يتبعوا في تبونا، راح منا هاجا منا، راح منا هاجا منا. لا كنتوا رجال نهار يروح للروس تبعوه، لا نعرف يمات يماكم عندكم الريحة تاع الرجال، او رايح للروس تبعوه، كي يروح للروس تبعوه. هاكو شتو بوتين هذاك اللي حرق القران واش دار له؟ كي يروح تبون للروس تبعوه وقعدوا قدام الكريملين، استناوه قدام الكريملين كي يجي خارج وتخرج مولات الفولاره هذيك وقول له راه خارج وتبون مزور جابوها العسكر. شوف تما واش يصرى لك فيه، شوف كي يبعتوك عند فاغنر يديروا بك التويزه. هذه وحده. علاش كلات لهم؟ اقسم بالله لو كان يروح تبون لفرنسا والله ما يديروا له هكا. راهم حابين يروح لفرنسا وراهم يتبناو يروح لفرنسا، والدليل على هذا نهار جا ماكرون لفرنسا ما قالوا والو، فرحوا عجبهم الحال. كي راح تبون للطاليان ما عجبهمش الحال، parce que نحى لفرنسا ومد للطاليان. انت تنحي يماهم ما تبونا، تنحي يماهم انت. تبون على بالك خلطت لهم في يماهم في فرنسا، انت تنحي لفرنسا تمد للطاليان انت. كيفاش حمي يضربوك بالبيض انت كيما ما ضربوكش بالدجاج راك مليح، حاب بالبيض برك ضربوك، هاك نحيت لهم ليماهم ومديت للطاليان. وعلاش زادو تبعوه يتبونا البرتغال؟ parce que زاد نحى ليماهم الثانية اسبانيا. اسبانيا هي خالتهم، فرنسا يماهم واسبانيا خالتهم. نحى اسبانيا ومد للبرتغال، انت تنحي لخالتهم ما تبون. تلقيتك غلط. non non انت كاين راك ساعة تغلط. دوك انت قلت لنا كاين غلط قولوا لي انت يماهم بعدا يا تبون، يماهم رايح لهم لخالتهم ما تبون. لا non عمي تبون راك تحقر بزاف بزاف، والله لا راك تحقر. شفتوا علاش تبعوه اللي تبونا؟ دوك نقول لكم علاش تبعوه اللي تبونا. تبعوه اللي تبونا وضربوه بالبيض، les mêmes personnes ب les mêmes t-shirts، les mêmes sous-vêtements كيما قلت لكم، la même chanson تاع زيطوط، la même tactique، la même stratégie évidemment. لانه نحى لاسبانيا ومد للبرتغال. ونزيد نقول لكم حاجة، نحى اسبانيا ومد للبرتغال، والبرتغال مدت له لتبون. نحى لاسبانيا ومد للبرتغال، وبرتغال مدت له التبون. وهذا هو المشكل. دوكا نصوتي ونروحوا لزيارة تبون إلى البرتغال.